زين، هنا ال Leishmania donovani amastigote form، هنا راح تشوفها موجودة ب tissue، فبالتالي هذن الخلايا الكبار اللي جاي تشوفها هذن كلهم macrophages. Leishmania donovani ال amastigote مالتنا اللي قاعدين نشوفها الصغيرة هاي، نسوي لنا zoom up. قادم هاني. اي، هنا ذني الصغار هن ذني ال parasite Leishmania donovani. شلون تعرفها؟ اولا تشوف large، شوي large، يعني spherical او spheroidal in shape، ال nucleus lies against the cell wall. زين، تكون موجودة على ال cell wall. بس انت ما تشوفها بالصدق، يعني هذا حكي أي. خرطي، بالواقع انت ما تشوفها. اي، وتشوف ايضا نقطة صغيره، تشوف ايضا نقطة صغيرة ثانية صغيرة هي. اللي هي هاي ال kinetoplast. هاي. زين. بالنظر مو. اي، بس هم تبين مرات. شو؟ هاي ال zoom ابو 200 اللي تخيل. وتشوف يعني هذا هو. تمام، هذا هو. macro.